Bonjour les élèves. السلام عليكم يا أصدقائي. في إطار دروس الانفورماتيك لكور دانفورماتيك دروس المعلومات سنرى اليوم درس كيتعلق بالإكسل مايكروسوفت أوفيس إكسل وبالضبط غنشوفوا مايكروسوفت أوفيس إكسل 2019 وكما نقول لكم أننا عرفنا البرانسيب المادة ديال 2019 ممكن نخدمو ب 2020 ممكن نخدمو بأي فيرسيون 2016 2013 2010 2007. اوكي، التمرين اللي غنخدمو اليوم هو عبارة عن مجموعة ديال التلاميذ عندهم النقطة الأولى والنقطة الثانية وبغينا نحسبوا ليهم المعدل. مي قبل ما نبداو نخدمو هاد التمرين غنتعرفوا على الإكسل ومناش كيتكون مايكروسوفت أوفيس إكسل. بالنسبة مايكروسوفت أوفيس إكسل لاباج ديالو كتسمى كلاسور. اوكي، كيتسمى ان كلاسور، يعني كلاسور هو دوكيمون اكسل. اوكي، بالنسبه للكلاسور كما كتعرفوا في الواقع يعني كلاسور كيتكون مجموعه ديال الوراق. نفس الشيء بالنسبه لو كلاسور في الاكسل كيتكون من مجموعه ديال لي فوي. يعني ما كنفتح اول مره الاكسل الوغ كاين باغ ديفو 3 ديال لي فوي. الوغ بالنسبه لهذه مثلا هذه فوي. الوغ مناش كتكون فوي؟ بالنسبه الفوي كتكون من ان تابلو. يعني كما كتشوفوا لاباج ديال الاكسل ماشي بحال وورد، يعني فيها ان تابلو وفيها يعني التابلو مناش كيتكون طابلو كيتكون مجموعه ديال لي كولون هما اللي كيكونوا عموديا ومجموعه ديال لي لين. يعني لو دوكيمون اكسل كيتسمى كلاسور وكلاسور كيتكون لي فوي يعني باغ ديفو 3 وممكن نزيد حتى لي فوي على حسب الحاجه ديالي. وكل فوي مناش كتكون ان تابلو ولو تابلو مناش كيتكون دي كولون اي دي لين. بالنسبه لي كولون كما كتشوفوا لي كولون كيترقموا في الاكسل باغ لي الفابي سافيدير يعني ب A B C D E F G H ولي لين كيترقموا بالارقام 1 2 3 4 اكسيتيرا. بالنسبه لي كولون كاينين 256 كولون في الاكسل 256 كولون. وبيان سور ما كنجي نكتب انا في الاكسل ما نكتبش في لا كولون ولا لين، مي كنكتب في التقاطع ديال واحد لا كولون وواحد لا لين. والتقاطع ديال واحد لا كولون وواحد لا لين كنسميه سيلول. كيسكو فو دير سيلول؟ هي التقاطع ديال واحد لا كولون وواحد لا لين، سي لانترسيكسيون دون كولون اي دون لين ابلي سيلول. الوغ باش كتميز كل سيلول مثلا اجيت انا اليف مثلا اليف فين كاين اليف؟ كاين في لا كولون ا وكاين في لا لين واحد. يعني شنو هي لادريس ديالو؟ لادريس ديالو هي A1. يعني لادريس ديالو كنسميها اما ادريس ولا ريفيرونس ولا ارغيومون. يعني فين كاين هاد لا سيلول؟ يعني لا كولون اللي فيها ولا لين اللي فيها هاد لا سيلول. يعني كل سيلول كتميز بادريس. اوكي، مثلا A1 B3 مثلا نجي هنايا هذه مثلا B2. اوكي، ولا مثلا باغ اكزومبل C4. اوكي، يعني كل سيلول كتميز بالادريس. اوكي، غنخدموا هاد التمرين. مي اول حاجه غنبدا بها يعني في الاكسل هي لا سيزي. شنو هي لا سيزي؟ هي الكتابه ديال الطابلو. من بعد كتابه لا سيزي الطابلو اشنو خصني نعمل؟ لا ميزون فورم، نعدل اطار الطابلو لان كاين عندنا بزاف ديال اللي خاصني نحدد الحدود ديال الطابلو ديالي باش ما نبغي نخرجو يكون عنده دي دي ليميت حدود ديالو. وبيان سور من بعد ما كان ممكن نعمل الوان، ممكن نعمل شحال من حاجه. من بعد ممكن كان عندي كنحسب. اوكي، هنايا في هاد التمرين نحسبوا لا موين ديال كل الف. اوكي، نبداو ليكزارسيس. اول حاجه غنفتح فيشي اوكي جديد. الوغ باش نفتح فيشي جديد كنمشي لفيشي وكنعمل نوفو وكنختار نوفو كلاسور. اوكي، كيعطيني دوكيمون فيرج خاوي. بالنسبه للكتابه الوغ كنبدا الكتابه سهله، يعني غير كنكليكي على لا سيلول وكتبدا الكتابه. مثلا نكتب هنا الف ا. اوكي وكنتحرك في اي سيلول بغيت نكتب فيها كنكليك عليها وكنبدا الكتابه. بغيت مثلا نحرك بنت لي الخانه صغيره كنجي في الحدود ديال واحد لا كولون كيبان ليا السهم وكنحرك كما بغيت. اوكي، هذا بالنسبه لا سيزي. يعني لا سيزي سهله اون فوا كنكليكي على كنكليكي على لا سيلول كندير كتابه. اوكي، الوغ مثلا نكتب كنكليكي على لا سيلول وكنكتب الف مثلا ا. اوكي تري بيان، كتبت انا الف ا.
مي متنون دابا اليف 1 و 2 3 عندهم تتابع بحال لا سويت، يعني 1 2 3. يعني بالنسبه في الاكسل يعني كي الوغ كان عندي شي حاجه متتابعه ما كنعاودش نكتبها، غير كنجليسي كنجر وكيعطيني لا سويت التتابع ديال 1 و 2 و 3 وخا يكون عندي حتى 2000 و 3000. نشوفوا الطريقه. الوغ انا كتبت اليف 1 يعني باش نتبع يعني لا سويت تتابع ديال الف 2 3 4. شنو كنعمل؟ شوفوا معايا الطريقه. كنمشي لتحت ديال لا سيلول، هاد العلامه لا حتى كتبان لي هاد العلامه ديال الزائد. اوكي حتى كتبان لي هاد العلامه الزائد وكنحرك، وممكن كتبت 1000 تلميذ وكيعطيني لا سويت. اوكي شفتوا سهله. 3 4 5 6 و5 مليون. اوكي الوغ بالنسبه للاكسل كان عندي لا سويت ديال الاعداد، راه كنكتب غير الاولى وكنعمل هاد الطريقه حتى كتبان لي علامه زائد، عاد كنجليسي تتابع ديال هاد اوكي ديال هاد الاعداد. تري بيان. احنا الوغ غنكملوا نكتبوا الطابلو، من بعد نشوفوا الطريقه كيفاش نبدل لا ميزون فورم وكيفاش نعمل الحساب الكالكول. اوكي الوغ بالنسبه للطابلو اوكي alors déjà اوكي عندنا élève au nom de premier contrôle au nom de deuxième contrôle et moyenne. اوكي اشنو غنعمل هنايا؟ alors اول حاجه خصني ناثر الطابلو ديالي. alors كيفاش ناثر الطابلو ديالي؟ اول حاجه خصني نختار نسيليكسيوني بلا سوري، كنختار الحدود ديال الطابلو. انا حددت الحدود ديال الطابلو ديالي. فين كنمشي غنخدم بهاد باغ دو تي، راه فيها لا بوليس، فيها لا تاي، فيها لو ستيل وفيها الاطار وفيها الالوان. اوكي غنجي نعمل اول حاجه الاطار. كنمشي لهنا المثلث وكنختار توت لي بوردور، يعني بغيت الاطار بالنسبه لجميع الخانات كنعمل توت لي بوردور كيتاثر لي الطابلو كامل. تري بيان. دابا هنايا مثلا بانوا لي الخانات صغارين ولا كبارين، غنجي مثلا نختار الطابلو ديالي وكنمشي لفورما وكنزيد في الاوتور يعني في العلو ديال لا لين. مثلا هنايا غنعمل باغ اكزومبل غنعمل هنايا 20 اوكي وكنعمل اوكي. الوغ اساي دو فوار. الوغ هنايا باقي لي لارجور نفس الحاجه اوكي. كنمشي لفورما وكنعمل لارجور دو كولون اوكي ونختار 20 باغ اكزومبل. كيما كتشوفوا راه زدنا في العرض ديال لو كولون ولا لين. دابا بالنسبه للكتابه والاختيارات ممكن نختار اللي بغيت. الوغ باغ اكزومبل ممكن نجي هنايا ونزيد في لا تاي، نجي هنا نعمل مثلا 14 مثلا نعمل غرا اوكي. نجي هنايا مثلا اوستي نعمل باغ اكزومبل 14 اوكي. ولا كومسا نعملها سونطري في الوسط الارقام. تري بيان اوكي. الوغ ممكن مثلا بغيت نلون باغ اكزومبل هنا بان لي هنايا كونترول ما بقاش باينه، كنجي في الجوانب حتى كتبان لي هاد العلامه وكنحرك كيما بغيت. نحرك الطابلو ديالي كيما بغيت ونزيد في العرض كيما بغيت. تري بيان. مثلا بغيت نلون دابا ممكن نلون كل باش تبان لكم كل لين بلون. مثلا كنجي هنايا كنختار لا لين اللي بغيت نلونها وكنجي باغ اكزومبل وكنختار اللون اوكي على حسب اي لون اي كولور. نفس الشيء ممكن نلون هادوك حتى هما بكولور. كنجي هنايا البوت دو بانتور وكنختار لا كولور كومون يعني اللي عجبني. الوغ غنلون لكم كل خانه بلون بلا كولور. نجي باغ اكزومبل هنايا ونلون باغ اكزومبل اي كولور. نجي هنايا باغ اكزومبل ونلون اوسي بكولور. يعني بالنسبه للتغيير ولا موديفيكاسيون كاين لا تاي لا كولور الالوان سهله باش نعدلها في الاكسل اوكي. ونجي نشوف المعدل نختار له تا هو لون اوكي. الوغ هنا المهم عندي انا نشوفوا الحساب. الوغ كتبنا بدلنا لا ميزون فورم، عملنا لا سيزي الكتابه، بدلنا لا ميزون فورم، خدمنا غير بهاد الادوات لا بوليس لا تاي لو ستيل غرا سولينيي. اثرنا الطابلو بالمربعات، لونا الطابلو، ممكن لونت الكتابه اوكي. دابا غنجيو نحسبوا المعدل. الوغ غنحسبوا اليوم الطريقه المعدل نحسبوها بلا فورمول. شنو هي لا فورمول هي واحد الطريقه ديال الحساب. الوغ كيفاش كنحسب بلا فورمول؟ اول حاجه عندنا بغينا نحسبوا المعدل ديال التلميذ الاول. المعدل شنو كيساوي؟ المعدل كيساوي النقطه الاولى زائد النقطه الثانيه قسمه على جوج. باش كنحسب معدل يعني كناخذ مجموع النقط على عدد النقط. كيفاش كنبدا لا فورمول باش كيعرف ليكسل حسابه انه عنده اون فورمول خصني نبدا بتساوي. يعني اون فوا يعني كنكتب تساوي يعني ليكسل كيعرف انها يعني سيلول ديال الحساب. اما كتبتوش له تساوي راه عنده خانه عاديه سيلول عاديه. يعني باش كتبدا لا فورمول بتساوي من بعد كنكتب الطريقه
طريقه ديال الحساب. مي واش كندخل الاعداد ولا كندخل لي زادريس؟ غنشوفوا. كتبنا له مثلا هنايا مثلا باغ اكزومبل كتبنا 16 اوكي زائد 9، يعني هنا قلنا المعدل الاول يعني النقطه الاولى زائد النقطه الثانيه قسمه جوج وعملت اونطري، هي صحيحه. مي مثلا انا اخطات في واحد النقطه، مثلا نوت دو بروميي كونترول ما بغيتش 16 بغيتها مثلا 17 اوكي. واش بدلت شي حاجه في النتيجه؟ ما تبدلت حتى حاجه، بقات 12 ونص، وهذا خطا. يعني خصني نخدم متغيرات. شنو هي المتغيرات؟ ما كيهمنيش العدد اللي كاين هنا، ما كيهمنيش العدد 17 ولا 18. كناخذ لادريس ديال هاد لا سيلول باش كتكون عندي نتيجه صحيحه. علاش كناخذ لادريس ديال هاد لا سيلول؟ يعني باش اين فوا كنبدل في المعطيات النتيجه اوتوماتيكمون كتبدل. مي هنا كما شفتوا خدمت باعداد ثابته، واخا كنبدل المعطيات النتيجه كتبقى ثابته، وهذا خطا. يعني هنايا غودون راكاكا اوكي. يعني خاصني نخدم بلي زادريس باش اين فوا كنبدل معطيات النتيجه اوتوماتيكمون كتبدل اوكي اوتوماتيكمون. ماشي مثلا الوغ حسبت المعدلات ومثلا بغيت نبدل شي نقطه خاصني نرجع نبدل النقاط ونبدل المعدل، خطا. كنخدم باشنو مهما يكون الرقم اللي هنايا، انا كيهمنيش الرقم اللي كاين هنايا، كناخذ لادريس ديالو. دابا نشوفوا الطريقه صحيحه. الوغ كنكتب تساوي اوكي 17 فين كاينه؟ 17 كاينه في بي 2. الوغ اما نكتب بي 2 ولا كنعطيكم طريقه سهله باش ما تبقاش خطئوا في لي زادريس. الوغ بعدا خصني نفتح القوس لان عندي الزائد وعندي القسمه، يعني نفتح قوس اوكي. الوغ اين فوا كنكليكي على العدد اللي بغيت كيعطيني لادريس ديالو، غنكليك عليه ها هي عطاتني بي 2. نكمل نكتب زائد، نكليكي على العدد الثاني النقطه الثانيه، نكليك على العدد الثاني هو عطاني لادريس ديالو اوكي. ونشد القوس نفيرمي نسد القوس اوكي، ونعمل قسمه 2 وكنعمل اونطري. تري بيان. الوغ شنو عطاني هنايا؟ اساي دو فوغ نرجعوا العدد اللي كان 13. جيت مثلا نبدل النقطه، مثلا هنا كانت عندي 16، اشنو وقع؟ اوتوماتيكمون كتبدل النتيجه. يعني واخا نبدل المعطيات النتيجه غتبدل اوتوماتيكمون. وهكذا هي الطريقه الصحيحه. يعني لا فورميل باش كتبدا كدير تساوي، من بعد كندخل لي زادريس مع الحساب، اما الزائد ولا الناقص ولا الفي ولا القسمه على حسب اشنو عندي في الطريقه. نمشيو للتلميذ الثاني ونحسبوه بنفس الطريقه. نبدا تساوي، لا فورميل كتبدا تساوي. تري بيان. هنا نفتح قوس وشنو غنكليكي على العدد الاول يعني النقطه الاولى زائد النقطه الثانيه، يعني كنكليك على النقطه الثانيه، غير كنكليكي بلا سوري كيعطيني لادريس ديالو، وكنسد القوس وكنعمل قسمه جوج وكنعمل اونطري. ما نساوش اونطري، ملي كتعمل اونطري كيعطيك النتيجه. تري بيان. نمشيو نزيدو مثال اخر. يعني باش كنبدا لا فورميل تساوي، يعني عندي النقطه الاولى زائد النقطه الثانيه قسمه جوج، نفتح قوس حيت عندي الزائد وعندي القسمه، نفتح القوس. الوغ عندي النقطه الاولى غنجي نكليكي عليها كتعطيني لادريس ديالها، نكليكي اوكي. من بعد نكتب زائد، من بعد كليكي على النقطه الثانيه كتعطيني لادريس ديالها، نسد القوس اوكي ونعمل قسمه جوج. وما كنكمل الطريقه كنعمل اونطري باش كتعطيني النتيجه اوكي. هذه هي الطريقه ديال لا فورميل. نزيد واحده اخرى باش نفهموا اكثر. كنبدا بتساوي، كنفتح قوس، كنكليكي على العدد الاول يعني النقطه الاولى، كنكليكي عليها وصافي وكتعطيني لادريس ديالها يعني فين كاينه. كنكتب زائد، كنكليكي على الثانيه كتعطيني لادريس ديالها، كنسد القوس وكنعمل قسمه جوج وكنكليكي على اونطري وكيعطيني النتيجه اوكي. الوغ حنايا انا غير عطيتكم وريتكم كيفاش الطريقه باش تحسبوا باش تعرفوا كيفاش كنخدم بلا فورميل. مي كاينه طريقه سهله. انا غنمسح هادشي، لا داعي باش نبقى نحسب كلشي، واخا يكون عندي 8 مليون تلميذ معدل كنحسب غير الاول اوكي. وشنو كنعمل؟ كنجيب نفس الطريقه ديال كوبي لا فورميل، كنجي لتحت ديال هاد لا سيلول الاولى اللي حسبت النتيجه ديالها حتى كتبان لي هاد العلامه زائد، وكنجر حتى لتحت حتى لاخر تلميذ عندي وكيعطيني اوتوماتيكمون النتيجه اوكي. واخا يكون عندي 8 مليون تلميذ كنحسب غير الاول وكيعطيني المعدلات ديال التلاميذ كاملين. هذا باش كنخدم ليكسيل لانه كيسهل عليا الحساب بطريقه اوتوماتيك، لان اكسل تابلور كيمكننا سي ان لوجيسيال d'application qui permet de calculer d'une manière automatique. تري بيان. انا ساليت الحساب ديالي اوكي. واخا يكون عندي حتى 1000 تلميذ، انا عطيتكم غير مثال. كما كتشوفوا مثلا هنايا كما كتشوفوا المعدلات كيكونوا رقمين والفاصله، هنا عندي شي رقم شي رقمين اكسيتيرا. غنشوفوا الطريقه باش كنعدل رقمين والفاصله. نختار المعدلات كاملين
هما اللي عندي. فين كنمشي لفورما، وكنمشي لاخر حاجه فورما دو سيلول. اوكي كتخرج لي هذه، كنمشي للنومبر. كاين نومبر ستاندار كونطابيليتي ديال النسبه المئويه، غنمشي للنومبر الثاني. اوكي وكنحدد اشنو بغيت. النومبر الثاني شحال بغيت من رقم الفاصله؟ جوج. كان هنا كنعمل نومبر دو ديسيمال جوج. بالنسبه للمعدل ديما كيكون موجب ماشي سالب، يعني غنختار العدد الثاني اللي بالاحمر موجب وكنكليكي على اوكي. اوكي وكيرجعوا كاملين رقمين وراء الفاصله. اوكي كنحدد انا شحال بغيت من رقم الفاصله، واش بغيتو عدد موجب ولا عدد سالب. اوكي سالينا الحساب، سالينا الطابلو. ما نساوش قبل ما تخرجوا دائما نسجل، نمشي للفيشي ونعمل انجستري. اوكي ونسجل اوكي فيما بغيت بيرو بالاسم اللي بغيت، غنعمل مثلا ولا في اي مكان ونعمل اوكي كلاسور مثلا 3 ولا 4 ولا نوت اكسيتيرا، وكنعمل انجستري. ديما قبل ما تخرجوا ديما ما تنساوش تسجلوا باش ما يضيعش لكم الخدمه ديالكم ولا لو طرافاي ديالكم. نتمنى نكون فدتكم بهذا الشرح وبهذا التمرين. الى اللقاء والى اوكي درس اخر. شكرا.